اهلا وسهلا ببصرتكم. الله يسلمك. شلون شفت وضع البصرة؟ والله البصرة ما في اروع منه. ان شاء الله عندنا سؤال وجواب. عليكم السلام ورحمة الله. فلوس ومحتاج فلوس، ما تقدرون تساعدوني؟ اولا، من باب الادب والاحترام ان يكون عندك شوية قلة مستحى وتترخص وتدخل. انا عندي برنامج ويا الولد، انت شلون تدخل بدون استئذان؟ بس ما ادري. روح منا عزيزي، روح. لا خير، روح، روح منا، روح. لا ما يصير، لا ما يصير عزيزي، انا عندي برنامج وياكم، شلون جيت ودخلت انت؟ لا ما يصير يا، خلي عندك ادب شوية. لا ماكو عشان لا ما يصير، المفروض يترخص عزيز، انت المفروض يترخص. لا ما يصير، ما يصير. حصل خير، حصل خير، حصل خير. بس احنا ما قلنا لك خلاص، حصل خير، خلاص. ما يصير، لا ما يصير، المفروض يترخص ويدخل. حصل خير، حصل خير. عزيزي، انت كنت بالكاميرا الخفيه، انت كنت بالكاميرا الخفيه.